هذا الفيديو يعتبر من أكثر الفيديوهات إزعاجا في أمريكا. What's the biggest mistake you made at your wedding? Honey, I love you, but said I do. قال له شو أكثر كلمة أنت ندمان عليها في العرس؟ حكى له إني لما حكيت إني أنا موافق، I do. بعديها بكم شهر تيم راح وخلص على زوجته. زوجته كانت عاملة حماية من تيم انه يبعد عنها 3 متر حتى في حالة استلام الاولاد، لانه كان في بيناتهم محاكم وخلافات جدا كبيرة. المسجات اللي كانت تبعتها لصاحبتها بتحكي لها انه اذا صار في اشي راح يكون المستفيد الاول اللي هو تيم ابو الاولاد، وكان تصرفاته جدا غريبة. راح على بيوت الجيران تأكد انه الكاميرات مش موجهة لعنده على البيت، فات على بيتها بالسر بطريقة معينة من الشباك واطلق الرصاص عليها وهو كان ملثم، واطلق الرصاص عليها 14 مرة، مش مرة واحدة، 14 مرة ظل يطلق النار عليها وهي اصلا.